بسم الله وما شاء الله تبارك الرحمن. ناس اليوتيوب وناس الفيسبوك، مدة غبرنا عليكم. مرحبا والف مرحبا. احنا حدنا مباشرة من المعرض الجهوي الاقتصادي والتضامني بمدينة مكناس، وحنا ك couple وكتعاونية نحلة صفوان، اللهم بارك ما شاء الله تبارك الرحمن. جينا اليوم نعرضوا المنتوجات الطبيعية الحرة البلدية ديالنا، اللهم بارك. ومعنا رئيسة التعاونية اللي هي لاله غزلان. مرحبا بلاله غزلان. اهلا وسهلا، مرحبا بالمشاهدين ديالنا العزازين. توحشناكم بزاف بزاف، غبرنا عليكم، ولكن كنغبروا على النافع، ياك؟ على العامر كما كنغبروا على العامر، اللهم بارك. باش ما نطولوش على المشاهدين ديالنا، واول مرة كنديروا في اليوتيوب، غن présenter يو لكم جميع المنتوجات ديالنا بالاثمنه ديالهم، صافي؟ بطبيعة الحال، صافي. ولكن دابا بمناسبة المعرض دايرين عرض خاص بطبيعة الحال، صافي؟ دايرين عرض خاص باش الناس غيتشرفوا ويجيو عندنا، يعني خصنا نكونوا حتى حنا عاوتاني اييه، عند حسن الظن، ومن طبيعة الحال باش عاوتاني الناس كلها تذوق المنتوجات الطبيعية ديالنا، اللهم بارك. نبداو بالزيتون المحمر. تبارك الله، كما كتشوفوا الزيتون ديالنا ديال منطقة تاونات، ما شاء الله وصل على النبي. هذا الزيتون محمض يعني بالحامض ديال الطاجين ديال والدجاج. والدجاج وكل شيء. شوفوا ما شاء الله. اللهم بارك ما شاء الله تبارك الله. هذا الثمن ديالو في الواقع دائما وابدا كنديروا له 45 40 درهم، دابا دايرين promotion خاصة بمناسبة المعرض 30 درهم. مرحبا. عندنا كذلك عندنا الزيتون الاسود، نكملوا من الزيتون بعدك. واخا. عندنا الزيتون الاسود حتى هو مخلع بالزيت هذا، تبارك الله وصل على النبي. شوفوا كيفاش عامل متشرمل مصغر، يعني غير جبد من القرعة وحط في الطبسيل، ما شاء الله وصل على اللهم النبي. بارك. هذا الثمن ديالو دائما وابدا 45 درهم، دابا دايرين عرض خاص اللي هو 35 درهم الكيلو، ما شاء الله تبارك وهذا الرحمن. الزيتون الاخضر حتى هو مشرمل، تبارك الملكي الله. ديال الفطور. مدقوق، اييه ديال الفطور، ما شاء الله مشرمل مقاد مصغب ومخلع بالزيت البلدية الحره. شحال الثمن؟ 35 درهم كذلك، ما شاء الله تبارك الله. غنرجعوا والعسل تبارك الله. اي، غنمشيو للعسل. بالنسبة لانواع العسل، اللهم بارك، كاين العسل المر النادر النادر في المغرب، اللهم بارك. كذلك عسل الدغموس الحقيقي الحر الطبيعي ال bio، اللهم بارك، عسل الدغموس وعسل الاعشاب. كاين كذلك العسل الملكي، هذا العسل راعي جميع انواع الاعشاب الطبية والعطريه على مدار العام. كاين كذلك الكاليبتوس. عسل الكاليبتوس، اللهم بارك، الحر الطبيعي. كاين كذلك عسل عسل الزعتر. الزعتر الحر ال bio، وكذلك عسل السدر والليمون، اللهم وكذلك بارك، راه الليمون. موجود. اهم حاجة عندنا هاد الشهده هذه. الشهده هذا الحرة ديال العسل الطبيعية المر، ما ديال شاء العسل الله. المر هذا، ما هذه شاء الله تبارك الرحمن. ديال الدواء، تبارك الله وصل على النبي، يعني ما نعاود لكمش عليها. هذه راه ما شاء كنبيعوها ب الله. 700 درهم للطاسه، دابا حاليا دايرين فيها promotion 400 درهم في المعرض. وهاد الانواع كلهم كاين اللي كنبيعوه ب 450 درهم الكيلو، كاين اللي ب 500 درهم، كاين اللي كل واحد، كاين اللي ب بطبيعة 700 الحال درهم. اللقاح اللي ولكن دابا دايرين عرض، نكملوا لان الاثمنه العسل، دابا دايرين عرض، هادو كلهم غتاخذوهم نص كيلو ب 150 درهم، من غير العسل النادر المر غتاخذوه ب 250 درهم نص كيلو. وكذلك الحبوب اللقاح، اللهم بارك، اقوى مضاد حيوي في الكون، ما شاء الله تبارك الرحمن، هذا عاوتاني فيه ثمن خاص، اللهم بارك. والبلبوله البلدية الطبيعية ديال الشعر البلدي هذه حنا ما ديال شاء الله الشعر دابا خضر. على ابواب رمضان، وراكم عارفين كنبغيو نوعوا، ما نبقاوش نعملوها الحيرة كل نهار. داكشي علاش درنا لكم الشعير البلدي الخضر هذا البلبوله ديال الشعير الاخضر، راه ماشي اليابس. شوفوا تبارك الله كيفاش اللون ديالها كيفاش كيكون. ما شاء الشعير الله. الاخضر هذا ومصاوب بطريقة تقليدية 100%. 100%. هذا الثمن ديالو دائما 45 درهم، دابا غنديروا له 40 درهم، ما شاء الله تبارك الرحمن. حبوب اللقاح هذه كنديروا لها 120 درهم للقرعه، دابا حاليا دايرين لها 100 درهم. هذه الاثمنه راه ما كايناش من غير المعرض، اللهم بارك. نرجعوا الخليع، عندنا الخليع تبارك الله البلدي كما اللهم كتشوفوا. بارك ما شاء الله. عندنا حتى السمن، ما شاء الله صلى على النبي. عندنا هاد الكرموس العجيبة الصراحه، هذه واعرة للوليدات اللي الناس كيعانيوا انهم كياكلوا المسقطه بزاف، هذه غتحيد لكم المسقطه. ما شاء الله تبارك الرحمن، هذه روعه. هذه مصغب على اليد تبارك هذه الله. الهريسه كتعطى cadeau الناس اللي غياخذوا من عندنا les commandes، soit دابا soit من بعد، ما شاء الله تبارك الرحمن. هادو هذه الخلطات. الخلطة الرباعية ديال النحل اللي فيها حبوب اللقاح، العكبر، غذاء الملكات والعسل الحر. هذه صالحه للناس اللي كيعانوا من جرثومة المعده، المصران، اي حاجه، هذه صالحه لكل شيء، ما شاء الله صلى على النبي. ما شاء الله تبارك الرحمن. وكذلك كاين خلطه تقوية المناعة وفقر الدم. والقولون العصبي، اللهم بارك. جميع انواع الخلطات كاينين، والزبيب البلدي باش ما ننساوش، ما شاء الله تبارك الرحمن. هذا البلدي بالشطبه bio، اللهم بارك ما شاء الله. والزويتنات شي حاجة ما شاء الله تبارك الرحمن. كاين اعشاب الشاي هما كيتعطاو cadeau، كاين الزعتر، يعني هذا ال coffre من التحت راه عامر ما شاء الله تبارك الله. حنا متواجدين في المعرض ابتداء من هذا النهار 31 في شهر 1 2025. ان شاء الله حتى ل 6 في شهر 2 ان شاء الله. اي، المعرض غيستمر حتى ل7، ولكن حنا غنمشيو ان شاء الله نهار 6. احنا متواجدين معكم حتى ل6 في الشهر. الناس والنواحي، مرحبا والف مرحبا. مرحبا بالناس المغرب كامل، الناس في فاس مكناس اللي قراب ولا اللي في عطله في مكناس، مرحبا بكم على الراس والعين. والناس ديال المغرب en général، في المغرب كامل، جميع المدن المغربيه. التوصيل كما العادة حتى لباب الدار، وحتى خارج المغرب كنديروا التوصيل ان شاء الله. اوروبا فيها اسبانيا، بلجيكا، المانيا، هولندا وايطاليا، ما شاء الله تبارك الله. انكم تواصلوا معنا عبر الواتساب وغنجاوبكم على كاع التساؤلات ديالكم وكاع الاستفسارات ديالكم. ان شاء الله. الواتساب غتلقاوه في اول تعليق ولا غتلقاوه في هذا الفيديو. ومرحبا الف مرحبا، الارسال لجميع المدن المغربيه، وان شاء الله باذن الله نحن عند حسن ظنكم. والشعار ديالنا هو الصدق والمعقول، والمنتوجات تكون طبيعية bio من انتاج نحله صفوان. ومرحبا الف مليون مرحبا.